خوتي السلام عليكم. هذا واحد المنزل للبيع، عنده واجهتين، عنده شرجم كيطلع على الدنيا وشرجم كيطلع على الاخره، باب واحد. الدار زوينة من الداخل ومزيان حتى الناس اللي تيقولوا لي اللي كيصيدوا عندهم مع القصبة وكيصيدوا الحوت وهادشي هذا، هو عنده بلا ما يمشي للبحر لا والو، هو يدخل على الطواليط ويدير لي يدير على الينسا ويدير لي كاين الصنور، يطلع الصنور ويصيد على دارو. علاش غيمشي يقولوا لي يمشي للبحر؟ المهم هذه واحد منزل البيع وراه مزيانه، واللي بغى اللي عجباتو هادشي هذا يتصل بيا، مرحبا. راه عندها واجهتين، بحال دابا كان عندك شي واحد عزيز عليك وهادشي هذا، عزيز عليك بزاف كاع وهادشي هذا، ولا حتى شي مرة عندها شي راجل عزيز عليها وهادشي هذا، تشريها ليه، لان عندها جوج واجهات، واجهه كطلع للدنيا وواجهه الاخرة directe. واللي بغاها مرحبا، راه الثمن مناسب، نصاوب مع خويا في الثمن ولا نصاوب مع اختي في الثمن. المهم مرحبا بكم.